الغاليات المتتبعات ديالي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نهار جديد وحلقة جديدة. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. نذكركم بالصلاة على الحبيب المصطفى، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا ربي تكونوا نتوما والحباب ديالكم كاملين بخير وعلى خير، ويجبركم هذا الفيديو وانتم بتمام الصحة والعافية. شفتوا لي حلاوة الزهور ما شاء الله. هذه يوم الربيع كيكونوا فيه الازهار هيدا فنين فنين ما شاء الله. ان شاء الله يا ربي يديم علينا النعم ديالو. بسم الله نبدا معكم الفيديو، ونذكركم دائما ما تنساوش ال like و partage وكتابه commentaire كيفرحني وكيحفزني. انا دابا غادي نبدا معكم الجديد البنات. الجديد شوفوا لي هاد الغرفات اللي فنين كبارين البنات ما شاء الله، كيهزوا لتر و700. انتم كتشوفوهم فنين، جاو بالغطاوات ديالهم. هذا الحاجة المهمة تكون في الغراف، فنين تعملوا فيهم العصير ديالكم ولا حتى الماء، علاش لا. والثمن ديالهم اللي غير 3.99. ودخلوا لكم هادو معاود من جديد، نتوما عارفين حتى هما مزيونين، وعاد هادو معاود حتى هما مزيونين. الجديد عاود هاد القريعات هادوما اللي تقدروا تخزنوا فيهم الحلوة ديالكم، ما كيبردوش يعني البنات. هادوما مزيونين صراحة، الله عندنا سنين هادوما ما وقع لهم والو، كيهزوا حتى 2 لتر حلوين حتى هما. الثمن ديالهم 3.99. وهاد القراعي هادوما حتى هما اللي كيتزيروا، اللي الناس كيبغيو يمشيو يجيبوا الحليب من عند بودري يعملوه يخمروه ولا شي حاجة، هادوما صالحين لهم فنين. جا هذا ديالو واسع وفي نفس الوقت كيتزيروا حتى هما فنين، تخزنوا فيهم حتى السمينه ديالكم، لا هما لا هادوما اولا المخللات، وغير 2 الايرو البنات. خليكم البنات مع الجديد ان شاء الله يا ربي نشاركوا معكم كامل، ما تمشيو لعين. الجديد عاود البنات اللي هاد التحيفات هادوما اللي دخلتهم لكم عاود تقدروا تغيروا بهم الحمامات ديالكم. شوفوا لي هيدا غادي تعملوا فيها مثلا الشيتات ديالكم اولا الميك اب ديالكم، غادي تعملوا فيها الصابون ديالكم فنين صراحة. 2.50 اورو، والكاس 2 اورو. راه ثقيلة البنات، فنين صراحة، la qualité ديالهم مزيونه مزيونه بزاف. شوفوا لي هاد الديكور كيجي فيهم، يستاهلوا. الجديد هاد السيمانة هادية. والجديد عاود هادوما اللي كتعملوا فيهم الشميعات ديالكم فنين، كيجي الديكور ديالهم راه فيهم 2 لوينات البنات كتقاداو. وهادو حتى هما من الجديد لهاد السيمانة هادية، حتى هما مزيونين فيهم هاد الشكيل هذا. هانتوما كتشوفوا اللوينات هادوما البنات ورخاصين، 1.29 اورو فقط للشميعات ديالكم. الديكور ديالهم مزيون، اللوينات ديالهم حتى هما مزيونين. وحتى هاد الشكيل هذا جديد في اكسيون، حتى هو الثمن ديالو 4.79. وحتى هادوما اللي كيجيو هيدا فيها 4 الشميعات، هانتوما كيف كيجي الديكور ديالهم، كيجي عاود حتى هما على الطبيلات فنين 4 الايرو. الجديد عاود دبانه البنات، شوفوا لي هذه شحال فنه عاود جابوها جديدة. هذه ماشي بحال هذا الشكل هذا اللي كنت شاركت معكم، هذه تقدروا تعملوا فيها بوك ديالكم اولا تلحام، علاش لا. والثمن ديالها اللي غزال صراحة لا غير 6.95، مزيونين البنات. جديد البنات دخلت لكم هادوما تقدروا تعملوا فيهم الحوايج ديالكم فنين مزيون، الديكور ديالهم جا البنات حلوة. الديكور ديالها مزيون. انتما كتشوفوا العرض الطول ديالها 39 على 29، الوسع 58، مزيونه عجبتني صراحة الله. من الجديد هاد السيمانة هادية الثمن ديالها غير 9.98 البنات. وعاود الجديد هاد التحيفات هاد ال paquet هذا اللي كتقدروا تجمعوا فيه بزاف الحاجات ديالكم وتخزنوه حلو. جا هاد ال box فيه صراحة الله 2 لوينات مزيونين الكحال، وهذا هادو اللي جبرت البنات، والثمن ديالو 4.95 البنات. فريش اللوخت ديالكم البنات جبت لكم هذا تقدروا تعملوه في الضوء مزيون، فيه نسيمات. هذا نسمه مانغو، الثمن ديالو 3.98. تقدروا تديو العمارات appart ب4.44. غيخليك رار هديه. مع apparat ديالها ب 398. وهذه هادو من العمارات ديالهم البنات ها هما. وكاين عاد شكالات اخرين اللي تقدروا تديوهم، هانتوما كتشوفوا. اللي كيعجبني في هاد اكسيون هادية مرتبه نيتش الصراحة الله كلشي كتجبروه فيها. اللي بغى يعرف شمن اكسيون هادية يكتب لي في commentaire ونصيفط له l'adresse. واخيرا laminat جابوا لكم هادو البنات اللي كتقدروا تمسحوا بهم laminat ديالكم وكيرد ان شاء الله الحيوية ديالو. مزيونين البنات فيهم جميع انواع، والثمن ديالها غير 3.28. حبيت نشارك معكم هذه البنات اللي فنه صراحة الله. الناس اللي كيكون هايدا ما عندهمش الوقت انهم عاد يشعلوا الفران، عاد يبقاو يستناو يسخنوا، كيعدلوا الكيك ديالهم وكيعملوها هايدا وكيجيهم مقطع وكل شيء. مزيونه البنات، وصراحة الثمن ديالها اللي غير 14.95 تستاهل. والجديد بيكرز جابوا لكم هذوما، شوف ما شاء الله شحال البنات مزيونين، جاو هايدا باليديدات وجاو اللي بلا يديدات، الثمن ديالهم ايرو. والجديد دخلت لكم هاد coffee apparat، حتى هي الناس اللي كيبغيو هيدا عائلة كبيرة كتبغي تعمل قهوة بالزايد، هذه مزيونه ليهم صراحة. الثمن ديالها 19.95. كنت شاركت معكم السمانه اللي فاتت الجديد هاد البيكرز هادو راه كاينين حتى هاد ال paquets ديالهم كيتعدلوا شلاضه ديالكم ولا شي حاجة اذا بغيتو تخرجوا الخروجات مع بيكرز ديالهم. ها هما اللوينات ديالهم، هانتوما كتشوفوا اي لون اخترتوهم. وجابوا لكم البنات حتى الطبيصلات ديالهم، هانتوما كتشوفوا، شفتوا الطبيصلات عاود جميع الالوان غير ب 89. هادوما 7 اورو الكيسان غير ب 69. شكرا لكم متتبعات ديالي الغاليات، شكرا لكل وحده كتكتب لي commentaire، كنقول الله يفرح قلبك والله يعطيك كل ما كتمنى. عاود هادوما جدادين البنات كيخدموا بالطاقة الشمسية، فنين، عجبني الديكور ديالهم، شوفوا كيف كيجي مزيونين صراحة. شوفوا هنايا شحال صغيرة الطاقة الشمسية، ها هما 3 الاورو فقط البنات كيعملوا. هانتوما عاود على الجديد، شوفوا لي تكنولوجيا فين واصله، الطبلة بالطاقة الشمسية مزيونه بزاف، عجبتني صراحة، كتشعل الضوء لتحت عند الطاقة الشمسية فنه. طول العرض ديالها نتوما كتشوفوها 37 على 50 العرض، مزيونه بزاف، حبيت 11.95 فقط. الجديد لهاد السيمانة هادية، حتى هاد التحيفات هاد الفازات البنات الجديد هاد السيمانة هادية عاد دخلاتهم، اللوينات اللي فيهم مزيونين ترابيين بهاد الوقت. الجديد عاود هاد كاست هادية اللي مزيون الديكور ديالها جد الخشب والحديد مزيونه بزاف، الثمن ديالها 29.95 فنه، كل طبقه تقدروا تعملوا فيها حتى 3 كيلو، غزاله البنات. هادي راه à part على هادي البنات، شوفوا لي هادي عاود الديكور ديالها شكل اخر، مزيونين البنات. هادي عاود شكل اخر، هادي جات هنايا عاود بالخزانه، كل وحده والشكل ديالها، جابت التشكيلات اللي مزيونين. هادو زايدة 5 الايرو، 35 ايرو البنات. ودخلت لكم حتى هادشي هذا كتقدروا تستعملوه الدواء هاد الحشرات، نتوما عارفين دابا راه الوقت ديالهم كتقدروا تديوهم. جبت لكم هديه الناموس 3 الايرو، جبت لكم هادو ما كتقدروا تعدلوهم الناس اللي عندهم القطط مثلا ولا شي حاجة، هادو ما مزيونين عاود مهمين، كيعلموك اذا شي حاجة دخلت لك للتاون ديالك. هذه كتقدروا تعدلوها في slaapkamer د وليداتكم ولا شي حاجة عاود على الناموس. وهادو اللي belangrijk البنات كنصحكم بهم تشريوهم وتعملوهم الشريجمات ديالكم كاملين، كتهناو لا من الحشرات لا حتى ما نتوما عارفين شنو اللي كيدخل. وصراحة الله الثمن ديالهم اللي غير 95، هادو راه كيطيروا كيديوهم الناس صراحة الله. وانا بيدي كل عام كنبدلهم للشراجم، مهمين. وكاينين اللي كبارين، هادو ما كبارين يعني. من بعد ما كانت جابت هاد الشكل هذا د باكيات البنات، دابا دخلت لكم شكيلات اخرين. شوفوا لي هادو مستيتوين فنين، تقدروا تجمعوا فيهم بزاف د الحاجات، حتى هما transparents كيبينوا كلشي اللي عندكم فيهم، غير ايرو 44. وجابت هادوما اللي حتى هادوما عجبوني بزاف الصراحه، هاندخن بزاف د الحاجات تقدروا تعملوا فيهم، تجمعوا فيهم، وفي نفس الوقت كتشوفوا كيبين لكم كلشي اللي فيهم لداخل، ما كيبقاش انكم عاد بقاو تفتشوا تجبدوا الحاجه. الثمن ديالهم غير 2.50 اورو. هادوما اللي كانت جابت فيهم هاد الشريطات هادوما، اما هادوما راه جدادين، هادو راه new، هادوما 4 الايرو. نتوما كتشوفوا صغارين ايرو 44. وهادو جاو مجيرات هادوما، ماشي يعني نقولوا حنايا باكيت. شفتوا البنات كي كيتفتحوا وكيتشادوا. وهنا غادي نكون كملت معكم الفيديو اليوم، ان شاء الله يا رب يكون نال الرضا ديالكم وعجبكم. غادي نخليكم حتى الفيديو قادم ان شاء الله. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، دمتم في امان الله وحفظه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.